السلام عليكم. أقوال وأمثال مغاربية عن الحياة. ملي كنت بخيري كنت مرفوعة فوق الراس، وملي خوا وجيوبي غدروا بيا أعز الناس. الزينون نقال وكان يبقى، الراجل يدخل بالنفقة، والمرأة في الدار تبقى، وما الدور من زنقة لزنقة. اللي يبغى كلمته صحيحة يقولها مليحة، اللي حبك حبه وفي محبته كون وافي، واللي كرهك كرهه وخليه يلقى العوافي. كي يتلاقى المليح مع المليح يعيشوا عيشة بنينة، وكي يتلاقى المليح مع القبيح يعيش المليح في غبينة، وكي يتلاقى القبيح مع القبيح يغرقوا السفينة. اللي ما يسول فينا ما نكتروا عليه ملامة، إلا جا مرحبا وإلا مشى بالسلامة. اللي راح من عمرك ما ترجع أيامه، واللي طاح من عينك ما يرجع لمقامه. اللي هرب تهنيتي من سوء كلامه، اللي بعد عليك ما تحتاج لسلامه. ما تاكل الخبز حتى تعرف عجينته، وما تعاشر بنادم حتى تعرف طبيعته. إلا عطاتك الأيام نارك في الماء تقدي، وإلا خانك السعد انت تلم والريح تدي. إن شاء الله يمشي زمان ويجي زمان، يكترون النصايح ويقلوا الفضايح، واللي جاي حسن من اللي رايح. المتربي على الخير يشم يديه ويشبع، والمتربي على الشر بمال الدنيا ما يقنع. ما تكونش بحال دلو نازل مقلق طالع مشنق، تعيا العين تكبر وجا الحاجب فوقها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.